احنا كبشر من الكائنات اللي إلها القدرة انها تحرك اعينها عشان تشوف العالم، مش زي الدجاج او الحمام مثلا اللي بيضطر يحرك راسه كامل عشان يشوف. حركة اعيننا مذهلة لانها ايضا تحمل معها بعض الخدع البصرية. مثلا تتذكروا هاي الصور اللي المفروض انها بتتحرك لحالها؟ الشيء الغريب فيها انه انت بتشوف الدوائر تتحرك فقط لما تحرك عينيك. ايضا هل في مرة كنت تنظر للساعة ولاحظت انه اول ثانية شفتها كانت اطول من باقي الثواني؟ طيب عمرك نظرت للمرآة في محاولة انك تشوف عينيك وهي تتحرك؟ هاي الامثلة الثلاث تتولد نتيجة حركة العين من نقطة الى اخرى. بس ليش؟ إذا كنت رايح مشوار ونظرت من الشباك الجانبي للسيارة على الأشياء في الخارج، معظمها حيكون غير واضح نتيجة الحركة بسرعة بالنسبة إلها، أو بالمصطلح الآخر ضبابي، أو بالمصطلح العامي مغبش. يعني أول ما تبدأ السيارة تتحرك أنت باستطاعتك تركز على نقطة معينة بوضوح قبل ما تنتقل لنقطة أخرى، وكل ما زادت السرعة حيقل الوقت المتاح لك عشان تركز عينيك على نقطة معينة، إلى أن تصير السرعة كبيرة كفاية إنك ما تقدر تركز على مكان واحد، وبصير بالتالي المنظر غير واضح نتيجة الحركة السريعة، يعني زي المتعارف عليه في برامج الفيديو موشن بلور. طيب العين أيضا سريعة، ليش إذا كنت واقف مثلا ونقلت بصرك من نقطة إلى أخرى ما بتشوف نفس الغبش؟ يعني عينيك لما تتحرك عشان تنقل بصرك من مكان إلى مكان آخر، عينيك المفروض بتسجل جميع المشاهد بين هالنقطتين، لكن أنت فعليا ما بتبصر إلا أول وآخر نقطة. اللي بيصير إنه هاي المشاهد بين النقطتين اللي بتسجلها العين بتكون صور غير واضحة وغير مفيدة لنا إن نشوفها، لذلك أدمغتنا وأنظمة البصر عندنا بتحذف هاي الصور الغير واضحة بدون ما تترجمها وبدون ما نشوفها، وبتبدلهم بآخر نقطة العين حتوقف عليها، وبالتالي تحذف أجزاء بسيطة من الثانية من الشبكية. هاي الظاهرة لها اسم وهو سكاديك ماسكينج أو الإخفاء الرمشي، حيث إنه كلمة سكاد تعني الحركة السريعة للعين. باختصار إحنا للحظات قصيرة ما بنبصر الأشياء اللي بين نقطتين تحرك العين، واللي بده يتأكد يجرب. لذلك أنت لما تنظر للساعة ويكون عقرب الثواني لسه متحرك، الدماغ بدل أجزاء الثانية الناتجة من حركة العين بمشهد العقرب لما تحرك، فأنت هيك شفته بطول الثانية الأصلية زائد الأجزاء الصغيرة اللي ضافها الدماغ. إذا بدك تجرب حاول اسمع صوت عقرب الثواني بدون ما تنظر إليه، وأول ما تسمعه تحرك انظر بسرعة على الساعة وحتشوف إنه هاي الثانية أطول من غيرها. بالمناسبة خدعة الساعة اسمها ستوب كلوك إلوجن. ظاهرة السكاديك ماسكينج أيضا بتفسر ليش هاي الصور تتحرك وليش أنت مش ممكن تشوف عينيكم بتحركوا. نتيجة لحذف هاي المشاهد الصغيرة يوميا الناتجة من حركة العين، الأجزاء من الثواني البسيطة اللي بتتراكم على مدار يوم كامل بتكون تقريبا 40 دقيقة. يعني كل يوم هناك 40 دقيقة بتكون صاحي فيها أنت ما أبصرتها لأنه عينيك بتحركوا. عموما شكرا لمشاهدة هذا الفيديو وشكرا على المتابعة.